عن التجميل بقى، المشكلة الأزلية اللي سبب كبير في الطلاق، الشخير. تمام. المناخير بقى هنا دورها ايه وانتوا بتعالجوها ازاي؟ تمام. هو الشخير عادة بيبقى نتيجة يعني ضيق في مجرى التنفس. يعني الشخير هي ساين ان في ضيق في مجرى التنفس. مش لازم الضيق ده يبقى في الانف. وفعلا كتير من الناس يجي يقول مشخص جاهز، يقول ده هو عنده، ده هي عندها لحميه يا دكتور، اصلها بتشخر بالليل اسنانه. لا مش شرط. دي ليها جراحه يا دكتور؟ لها جراحه طبعا، لها جراحه طبعا، ولازم ما ننساش ان مش شرط انها تبقى لحميه. بالظبط. هو في ضيق في مجرى التنفس، ممكن الضيق ده يبقى على مستوى الانف، يبقى على مستوى الحلق، يبقى مستوى اللوز، ممكن على مستوى الحنجره كمان يا فندم، ممكن مع زياده الوزن. ايوه انا عايزه بقى زياده الوزن بيعمل ايه يخليها الست تشخر؟ بيحصل ترهل في الانسجه، ترهل في الانسجه، وفي ترسب للدهون في المناطق اللي حوالين مجرى التنفس. هنا كمان في ترسب للدهون. بالظبط. يعني ساعات يدخل العيان، اول ما يدخل سواء ميل او فيميل، راجل او ست، يدخل على حضرتك تلاقي ان هو قصير والنيك بتاعته صغيره خالص، وكميه الدهون اللي مترسبه هنا. يبتدي الدكتور يتصور من قبل ما العيان يقول الشكوى بتاعته ان ده هيجي يشتكي من ان هو عنده مشاكل في التنفس، ان هو من الشكل. بالظبط ان هو هيقول لا ده انا بشخر وانا نايم وعايز حل للموضوع ده.